La preuve، روح جيب كاميرا اليوم في الجزائر وصور les Algériens من الفوق وقول لهم واش بلاد هذه. ما تعرفش بلاد، واحد لابس شغل طلاين، واحد شغل les Anglais، واحد لابس ما باليش انا شغل، كل واحد كش لابس. ما عندناش هوية ديالنا. ومن بعد تقول لي واش بيهم هذوما يضراوش من بلاد، تقعد تحوس كاسين. صح لو كان كاين بلدان بزاف كان تروح تعرف واش من بلاد راك. روح لايران par exemple، غير تشوف القمجه تعرف بلاك في ايران. ايراني. روح باكستان طلع تعرف باكستان، روح لهنودا تعرف بلي هنودا. وين تروح تعرف، تجي تزيد تلف لك، تقول يا درا شكون، تسقسي عليهم تسقسي عليهم، على خاطرش ما عندناش repère ديالنا. صالون ما عندناش صالون في الدار، ما عندناش. خاص بنا. تروح انت الفاميليا دوكا تو زارك تدخل تقدر تلقى salon tunisien، marocain، تلقى لوي 14، تلقى égyptien. انت وزارك تقدر تلقى فيها دار فيها trois salons، ثقافات مختلفه. وشنو هو الصالون؟